والله هي ما شاء الله طلعت بتنظف بالمي، أنا فكرتها ما بتنظف بالمي. كيف بتحط لها مي لتنظف؟ هيك تنظفت المكان ما شاء الله. نظفت المكان والله. بس الواحد يدورها وتشتغل لحالها، بيكون منظفها يعني ومجهزها. انتي ليش لاحقتيني؟ وبس تفضي بتروح تشحن لحالها.